السلام عليكم خاوتي، أزول، تحية كل شاب جزائري داخل وخارج الوطن. مرحبا بمشاهدينا الكرام في قناتكم قناة أولمبيك ديزاد، قناة أخبار المنتخب الوطني الجزائري وأخبار محترفين وفضح الفساد الرياضي بكل أنواعه، ولسنا تابعين لأي طرف. خوتي خواتاتي، ما تنسوش بارطاجوا les vidéos تاعنا ودونا petit like خوتي باش تفاعلوا ان شاء الله يزيد في القناة تاعكم باذن الله. وما تنسوش الخوات toujours تشتركوا معنا في القناة الجديدة، قناة السفر ال vlog، هو ال vlog اللي قناة ستكون لها محتوى جيد في المستقبل، لها اخبار تاشيره، اخبار، عده اخبار على البلدان، المصاريف، كل شيء، كل شيء، التكاليف، كل شيء، وعن التذاكر، كل شيء. مرحبا بكم باذن الله. voilà خاوتي، اليوم خاوتي نتكلموا على نادي القرن الجزائري، نادي مولودية الشعب، مولودية الشعبية الإسلامية الجزائرية l'MCA. غنتكلموا على مولودية الجزائر، على المئوية، على خرجة تبون اللي قال باللي غادي يمد السطاد تاع الدويرة، المشاريع المعجزة، قال باللي غادي نمدها l'MCA. ونتكلموا على الوعود وكذا وكذا. غنتكلموا على ابراهيميه واش قال البارح، التدشين تاع مركز الخرشف. نشوفوا، غادي نجيب لكم بالادلة خاوتي، حنا ما نهضروش كيما هكا، وغادي نزيدو ان شاء الله نديروا عليها sujet واحد اخر باذن الله. الحاجة الاولى نسمعوا مسيو تبون واش قال امس، اليوم عفوا، اليوم. وقالوا اليوم في الليل c'est pas غادي يديروا ندوه صحفية. انا غير بعثوا لي passage هذا وتاع داك تاع البطاله، انا ما نسمعوش هاد الصوالح، خاطيني ما نسمعهمش وماشي مبرونشي كاع بهم، parce que على بالي خرشف في الخرشف. اسمعوا خاوتي. ما فيه جزائري ما يقدرش المولوديه، لان اولا مرتبطة بالثورة، مبروك المئويه وان شاء الله من انتصار الى انتصار اكثر. انا قررت باش نخلي لهم الملعب نتاع دويره، نخليه تحت تسيير. وهذه اجمل هديه. مبروك عليهم ويستاهلوا. اول حاجة مبروك على خوتنا تاع l'MCA، مبروك عليهم المئويه، مبروك عليهم ان شاء الله النجاحات، الالقاب. بالتبو قال لكم نعطيكم ستاد تاع دويره، ان شاء الله بربي، ان شاء الله بربي حتى يوجدها اخونا تبون، هاو حتى يوجد هذا الستاد. وين غادي وين غادي يوجد صاحبي؟ وين يوجد الدويره؟ راني فوت عليه راه غير بيطون، هذا شوية تاع بيطون. قلت لنا في الصيف، قلت شوفوا قالوا العام اللي فات قالوا لنا مع خالدي ولا مع برناوي، قال لك الصيف 2021، هاكم تشوفوا فيها صيف، انا في الصيف 2021 الدرشان هذا الستاد. السيد مازال تاع القلب بالرقي راهم حاصلين فيه، تاع مازال ما كمل، وجبدنا له فضائح، ما كان لا تحقيقات لا والو، لا عمر بوزوار. وين مازال تبون؟ وين نروحوا بك خويا؟ ها تبون هذاك غادي بعد نجبدوا لك الفار على 3 سنين، بعد يجي clan اخر في ال pouvoir يعاود ينحيها l'MCA. هذا الدولة سمعنا بلي داته النهد، سمعنا بلي داته الحراش، من بعد العام اللي فات قال لك تاع هذاك تشوفوا فيها جلول، قال لك حنا ندو تاع الدويره تاع l'USMA، واليوم يقول لك نعطيه l'MCA. ما فهمناش. ان شاء الله بربي، هذا ما ان شاء الله بربي. bref، على بالنا بلي خرطي في الخرطي، ما كان والو، تصريحات الاستهلاك. حنا خاصنا la santé، خاصنا اخبار شابه. كون خرجنا اليوم اخبار يقولنا بلي كارت شيفا، هذيك كارت تاع sécurité sociale تولي valable كاع في les cliniques privées كيما l'Europe، carte vitale تاع l'Europe تاع فرنسا ولا فوت بها كاع في les cliniques. هذه تمنينا، نتمنى يجيبونا جديد على هذا تاع الاكسجين، الشعب خاصها الاكسجين، خاصها التصوير، خاصنا الامور يطلع ال moral، décisions صحاح. هذه تاع بطاله ومنحه تاع بطاله، ما علاباليش بلي عندنا منحه خاوتي اللي عندها. قالوا بلي كاع يقول بلي غادي يزيدوا في المنحة تاع البطاله. نعم، بالنسبة بلي كاين بطاله في الجزائر، نعم كاين تاع المعوزين وهذوك يدلوك باش يعطوك فلامي ولا حبوبه، يدلوك باش يعطوك 300. voilà، نروحوا المسيو ابراهيميه. مسيو ابراهيميه راكم تشوفوا خاوتي، انا نشوفوا في رهبة. مسيو ابراهيميه قام بتدشين حجر الاساس تاع الملعب تاع سموه الملعب تاع اهم شيء مركز التكوين ولا مركز التدريب تاع مولودية d'Alger. شوفوا معاكم، تشوفوا خاوتي، راكم تشوفوا خاوتي كارثة بصح، راكم تشوفوا معايا خرشف وصل جوج كاميونات. صراحة بيع بوشتو هذا على اليسرى، هو داخل في النادي الهاوي. شكون هادو؟ ما عرفناش تاع السياسة وشوية لحاسة وصاي. هاي زوج كوامان، زوج هذوك تاع travaux publics، هذوك sais pas تاع les architectes ولا biome géomètre je sais pas. راكم تشوفوا خاوتي كارثة، شفتوا خاوتي والله لا كارثة عظمى. تاع بان لكم نفس ممارسات تاع الزطيوش جابونا. ما انا مسيح خاطيني خاوتي، بصح من نشوف هاد الصورة تاع الفساد ما نبقيتش خوتي والله ما نقدر. راكم تشوفوا تخرشف في الخرشف، جاب داروا شوية tracement، جابوا جوج كاميونات تاع تراب، جابوا هذاك الورقة تاع l'architecture géomètre خسروا عليها كاش 30 مليون ولا 40 مليون شوية اشكال. ايا مئوية ما كان PDG تاع سوناتراك، ما كان هذاك تاع ممثل تاع الشركة تاع GCP اللي هي غادي دير المشروع. الهف ما كان تاع CTC، ما جا والو. قال لك جا واحد قال لك قالوا بلي هذا قالنا بلي عامين وانا سنيت ال permis سنيت انت ولا الماس، ماناش فاهمين والله ما انا فاهمين يا خوتنا تاع المسيح. هذا سموه التعفن والفساد بأتم معنى الكلمة. وجو واحد الناس يقول لك ابراهيمي انا سملاح وعبد القادر سملاح، هادو ويهضر لنا جزائر جديدة وغادي ندير وغادي نفعل. ها وين راك رايح خويا، وين راك رايح؟ راكم رايحين. غادي نزيد لكم حلقات parce que هذا ال sujet غادي نهضر عليه deux fois ولا trois fois parce que يستاهل الوقت، parce que باش ما نطولش عليكم. وزيد قال باللي ندير تيليطون عندي joueurs يعاونونا عند الشعب يعاوننا ب 100,000. باش نقابل بكم. ها هما كاع المعلومات راه ما عندناش، شكروا كاع اللي يعلمونا. قال لك كلشي خرطي خويا، ما كان لا PDG لا تاع GCP، même chef تاع département ما جاش، PDG تاع لمسيه تاع سوناتراك ما جاش. c'est pas normal هادي والله. جابونا غير الخرطف. ال terrain قال لك في le papier signé par monsieur الماس، يافي مع ال PDG تاع سوناتراك كان معاه، ودروك son équipe راهم غير يخرطوا والله العظيم. وال chantier هذا jamais قلع خاوتي والله. نلزمكم خاوتي باللي كنت تروح منا على شهر تلقاو ما كان لا خدمة لا والو. اي جابوا مئوية يقلوا على الشعب منا، و l'équipe تاع المسيح غادي يردوها هذيك وردوها، والله ما يدير لها حبه خاوتي، اقسم بالله ما يدير لها حاجة. الهف والله لا تغيظك من تشوف هاد الامور. يستغبوا في الشعب ويستغبوا في الجماهير تاع الامسيه باللي الدنيا راهي هانيه والسما صافية والامسيه غادي تولي العالمية ونادي القرن. هما والله العظيم ما راهم قاضبين حبه. اسمعوا خاوتي تاع التليطون هادي ونعاود لكم فيديو. اسمع خاوتي، اسمع من بعد نعاود لكم فيديو واحد اخر. اسمعوا خاوتي تشوف. اسمع. احنا par des jeunes، les jeunes en Algérie ils sont nombreux اللي يحلموا باش يجيو المولوديه ونقرديو les بكري يحبوا يقعدوا ب les conditions تاع مولوديه. c'est simple، تحب تقعد وحنا نحبوك وانت تحب النادي وراك حاب تدافع على النادي، عندك بلاصتك، نتناقشوا راح نعطيوك حقك. كان vraiment تحب مولوديه لازم تعمل مجهودات باش تعاوننا، ما تديش دراهم غير ليك، تعاوننا بشوية دراهم نخليهم نبنيو ال centre تاعنا. Parce qu'il viendra un moment où nous serons obligés par rapport à la manne financière اللي مدوها لنا de faire un téléthon ولا de faire هذيك de faire un appel اللي نحبوا المولوديه. c'est téléthon 1000 دينار، 1000 دينار قال لك من جيبي انا نحب مولوديه. ان شاء الله y a beaucoup d'idées، ان شاء الله نوصلوا لهم. نبداو بشوية. انا طلبنا اليوم، تلاقينا، ترحمنا على اللي ماتوا، شفنا ال centre تاعنا راهم واقفين عليه المسؤولين. رانا نعاود ونقول باللي راهو باسم المولوديه، وراني انا اللي سينيت. هذا شرف كبير، jamais ما كنت نحلم باللي انا نجي نسيني le permis de construire ويمدوه لي باسمي، وراح تبقى في التاريخ فترة. قال لك jamais نحلم انا بلي سنين. انت اصلا c'est normal jamais تحلم بلي انت ترأس نادي كرة القدم تاع مولودية وهران، اصلا معجزة هذه، وهذه قمة الرداءة. ما عندك حتى علاقة تاع العاب القوى تاع جري، ما عندك حتى علاقة. انت باغي تحبس les salaires وتجيب غير les jeunes، باغي نجيب مدرب فرنسي والتكوين منا، بعد جيب مدرب فرنسي. 6 4 5 ماتش 6 matchs résultats عيانين، الشعب يهود البيرو يصدم، يستقيل، يدي شكارته 3 سنين، ولا من بعد يدفعك في الفيفا، يدي لك 20 مليار كيما هي صاريه، وبقرة الحلوب سوناطاك توكل وتشرب وصحيح. هذا ما كان باينة تكمل هكا. يا هاد الخطابات الرنانة كرهنا منها، مازالكم تخرجوا وتحشموا ها، parce que العصابة هي باقية في الحكم. باقي رايحكم في الجزائر خوتي؟ هاي باقايا العصابة كاع استرجلوا. هذاك كان يغطيك، يخرج وقت الحراك يهدر، ملي كان الحراك شاعل فيه في 2019 يخرجوا يهضروا. ها من تعاود تريسيكلا النظام، تريسيكلا، ها يخرجوا ويتبغلوا علينا، وجاب لك جوج كوامن وشوية تاع terrassement وشوية تاع طوله وشوية كواعات، وجابوا جوج تاع les supporters وكلكو لحاسه تاع les dirigeants ديك تاع النادي الهاوي، كاع داين سوندويش، كاع داين تشيبا عبود هذيك، ويقول لك حنا نبغوا لمسيه. اقسم بالله مادام هذه الوجوه يا خاوتي، والله لمسيه ما تشوف الخير يا الخاوه. للاسف نحن في زمن الرداءة وللرداءة أهلها. ما فهمتش أنايا، ربي بلانا بهذه الزريعة، يا لطيف ربي بلانا بهم. انا والله خاطيني لمسيه، بصح من شفت اليوم les images، président يخرج لك تاع دولة يقول لك باللي الستاد تاع دويره، الستاد تاع دويره، تقول غادي يحلها هذه السيمانه، هو يكذب التسيير تاعه. وين غادي؟ ولا 7 سنين ولا 8 ولا 10 سنين ولا لا تحل هاد السطاد. الناس ما يلاقيش الاكسجين، ما يلاقيش التنا، الناس راهي تموت كي الدبان في الجزائر بكورونا. جوج يكذبوا علينا live، بصح لقاو الناس يتامنوا وتصفق. ما انا تكون نعرف انا ال système كي داير. وغادي نعاود لكم نجيب لكم les déclarations اللي باش نكون حقاني، نجيب كاع الخرطي اللي قالها هذا ابراهيميه، ومن بعد نديرو تعليقات. essayons inviter كاش ancien joueur تاع الامسيه. j'espère ابراهيم شاوش يكون حاضر معنا الاسبوع الجاي ولا الاسبوع القادم ولا غدا ولا بعد غد، je sais pas. تحية لكم خوتي وفي مزيد الفيديوهات. والله ربي يخفف علينا من هذا، شنو نقول لك، من هاد الفيروسات. السلام عليكم.